عليكم اخوت، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، كلشي مزيان، الصحة ديالكم مزيان، الحمد لله حنايا مزيانين. المهم بغيت نشارك معكم اليوم واحد الفيديو خفيف اخوتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، الله يحفظكم الله ينوركم. اللي يدخل جديد عندي مرحبا بكم. المهم نتمنى ان شاء الله غادي تطلعوا لي هذه القناة. المهم نتمنى تشجعوني فيها، الله يحفظكم الله ينوركم. ايوا اليوم راني هنايا خوتي، غادي ندير ان شاء الله غادي نشارك معكم الفطور وغادي ندير معكم واحد الفيديو خفيف كيف ديما. الشمس راه يلاه كتطلع اخوتي، والله العظيم الشمس يلاه كتطلع. قلتها الاول غادي نسبق من الفطور، غادي نحيدوه من الطريق عاد غادي نوض عند الشقة. ايوا نتمنى ان شاء الله غادي تشجعوني، مرحبا بكم اللي يدخل عندي، الله يحفظكم الله يجازيكم بالخير. بغيت بارطاجي لهاد القناة. هيا خوتي شدات العافية، دابا غادي نخليها. دابا اليوم ان شاء الله غادي نحل معكم اخوتي، غادي تشوفوا ان شاء الله الدجاج ديالنا كانوا صغارات. غادي نحط لكم تماك الفيديو ديال الصغارات، كنت ما كنديرهمش فيديوهات ديالي، ولكن اليوم غادي نوريهم لك ديال الوالدة ديالي. اما المهم اليوم غادي نوري لكم ان شاء الله الدجاج ديالنا، قولوا تبارك الله ما شاء الله صناع نظيف. ايوا المهم اخوتي كانوا صغارات يلاه كيف كبروا، كانوا غير صغارات يلاه كيف كبروا اخوتي. ولكن اليوم غادي نعطيهم ان شاء الله ياكلوا هنا على برا، غادي نخرجهم اصلا غادي نشطهم من هنا. يما عاود كيفين ندير يا زيدو كيفك شوغي تقدر ما كراني تكسخي تجاني معنا. بسم الله تبارك الله اللهم بارك. نسلم عليكم اخواتاتي كاملين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. شوف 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 قول تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. شيش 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 شيش. بقي ما داخل قول داخل اخواتاتي اخرين. شوف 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 ولو كاين شغل هاكا كانت. اي لقيت ما خرجت جلست شوية راه هادو ديال الدجاجات ماشي ديال السوق. ها هما جايين. لقيتي البيضات؟ قالت لكم اخواتاتي راه لقات ثلاثة. واش شتي جاوب الحساب انا واختي والوالدة تبارك الله اللهم بارك. درتهم ليه ما بغاوش يجي، حتى درتهم ديك السينيه عاد جاو. كل سخونة هذيك الزيت مازال؟ انا خليها تطيب. وراهم خرجوا بعدا ياكلوا يديروا شوية على برا. صراحة ديال الدجاجة خوتي ديال خرجتهم الدجاجة كانوا صغارات ولاو شوية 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 كيكبروا، ما كنتش كنديرهم معكم في الفيديوهات ديالي. ايوا اليوم كتاب ان شاء الله. دابا من هاد المرة نبقى ندير معكم فيديوهات ديالي حيت عزازين على الوالدة البيض الدجاج، قلت البيضة وما البيضة، عزازين على الوالدة الدجاج اخوتي. عاد النص مات ولفت معاهم وكدير معاهم شوية ديال الرياضة، كتشطب ليهم وكتشوف فيهم والحمد لله دابا راه كبروا تبارك الله. عاد النص بقى النص مات. والنص مات والله العظيم اخوتي. صافي خذ راسك، فين جاي نايمة انت؟ تحمس شنو؟ وا. البيضة ديال الدجاجة. يا سلام يا سلام. تبارك الله، مبارك. قالت لك الوالده رمي عليها الزيت. انا عيقات تعجبني نخدم معاه والله الصراحة. ما رأيت تجيب انا حتى تمون. ها هي خوتي صابون. هكا تعرفي تهرسي البيضات. هاي هاي. جاي ما خاصنا نعرف يعني شيك الشوط، ما خاصنا نعرف رميرو. راه قالت خلي لها ديك العواد الوالدة باش ترد عليهم الخبز. الوالدة ما كتعرفش بزاف العربية. وغير سمحونا وصافي خوتي. سمحونا وصافي. وصافي. درتي اتاي؟ درت اتاي يا خوتي. يجمر. ما شاء الله. ندير هكا شوية ديال الزيت الزيتون. هاد البيضات خليتهم في المقله تحرقوا ليا. طايبين ماشي تحرقوه. صافي هاد اتاي يتجمر. غادي نضرب دابا الخبز. يما ايما ويا طايقة. دابا غادي نفطر نخليهم شوية خوتي يجريو. تشوفي كيفاش ولا. كيفاش يردوا هاد البلاصة. ان شاء الله نشطب ان شاء الله، ندخلهم نشطبوا لداخل باش نردهم. اخوتي ديالي صافي راني درت اتاي اليوم، درت اتاي صافي حيدت القهوة، قلتها الوالدة ميكو شوية على القهوة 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 راه كيضرنا راسنا. دابا اخوتي درنا اتاي بالشباب. الوالدة ديالي ما كتعرفش تهضر بزاف العربية اخوتي، غير الشلحه وصافي. اما نيجي السلام عليكم المتتبعين. بسمتنا السلام عليكم. قدام وقت بسمتنا السلام عليكم. تجي مرة نريح ان شاء الله، نريح التباعي التباعي الناس. ايوا كنا جوز سيد عبد السرخية. المهم اخوتي كتعرفش الوالدة العربية. عمر عبد السرخية ان شاء الله. قالت لكم الوالدة الله يعمركم بالخير، كنسلم عليكم كاملين وان شاء الله غادي نفطروا وش نوليو معاكم. شي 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 شي. شوفوا شوفوا المتتبعين ديالي راهم كيدابزوا. كيدير لكم بالهيه. راهم كيدابزوا لهيه اخوتي، جوج دجاج. هاهما غادي يجيو هنا. ايه الدبزه اللي كيديروا لا. فك الله فك الله فك الله. راهم كيدابزوا. واش تقولوا شعرنا؟ شوف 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 ديالي. شاركت معكم الصباح ديالي. شنو درت في الصباح ديالي؟ فطرت، شاركت معكم وخرجت الدجاج ديالي راهم مازال على برا، ودخلت غسلت هاد المواعن. دابا خوتي غادي نمشي على برا نشوف الوالدة ديالي شنو كدير، غادي نشطب شوية من تماك، غادي نجمع شوية، غادي ندخل هادوك الدجاج. شاركت معكم هاد الصباح ديالي. الله يحفظكم، الله ينوركم على الكومونتيرات ديالكم الزينين وعلى j'aime ديالكم وعلى partage. الله يحفظكم اخوتي. دابا هنايا اللي غادي نقطع فيديو، حتى الفيديو ان شاء الله الجاي. شجعوني وديروني ال partage وديروني ال j'aime ديالكم، كومونتيرات ديالكم الزينين. الله يحفظكم، الله ينوركم. دابا غادي نقطع هنايا فيديو اخوتي. السلام عليكم.